اللايفولوجي، علاج اللايفولوجي؟ كنت أعاني من ضلي أشخور، والشخور عالي كان يقطع نفسك؟ كان يقطع نفسي بالليل ما أقوم مخنوق. توجهت مستشفى وحطوني في غرفة وحطوا علي الكترونيات زي اختبار ليلي. طول النهار نمت بالمستشفى عشان اشوفوا شو منين هذا وعلى الفاضي ما زبط. بس حكت لي دنيا بتقول لي في هيك جربها مش خسرانه. قلت لها اوكي، قلت لها انا ما اظنش كلام فاضي اذا المستشفى ما زبطش. فاجت عملت لي كذا مره، عملت لي من هون ومن هون مش عارف شو. لايفولوجي؟ ايه علاج لايفولوجي. انا بحكي على اللقد شو اللي عملت لي اياه يعني فوجي. اوكي، فعملت لي بتذكر ثلاث جلسات ولا 4 جلسات؟ 3 جلسات. وراح. يعني هلا بتنام منيح، في شيء ضيق نفس؟ فتح زي المنخار وراح راح الشخور من مره. بنام من كثر ما بشخور بسمع الشخوير وانا نايم. هلا في نفس طبعا، نفس طبيعي. وانفتح اللي صار مجرى هواء. هذا الجيوب الانفيه. وبعدين انت عملتي لي كمان، كنت انام واعرق. عرق يعني ميه. فسالتك على القصه هذه وقلت لي انا ببعث لك اياها، وفعلا عملت لي كذا لقاء عملت معك وبطلت عرق. راح العرق. كنت اقوم الصبح الاقي على بالتخت كله ولا المخده كله مي. فسالتك شو علاج، اعطيتني برضه 3 4 جلسات بتذكر، وراح بطل. كانت جلستين بطل لحد الان. نعم. شو رايك بعلاج اللايفولوجي؟ بنصح لكل واحد يجرب، ما يخسرش. احنا جربنا باشياء اكثر من هذا ودفعنا مصاري اكثر. الواحد برضه يجرب، ما يقول لا كلام فاضي ومش كلام يعني فاضي. تجربتك كانت ناجحه؟ انا قلت ما اقتنعتش انا اولها، بس لما اجت قالت لي تعال جرب عليك، وفعلا انها ارتحت من العلاج. وعلاج الصداع؟ الصداع هي كانت جلسه. الصداع لسه مش معطيك 100%. اوكي، كمان مرتين 3 ان شاء الله، لانه انا راح للصداع. اوكي تمام، بس انا بدي اتاكد 100% لسه مش كمان مرتين 3 يمكن. كمان مرتين 3 ان شاء الله، لانه انا راح للصداع. اوكي تمام، بس انا بدي اتاكد 100% لسه مش كمان مرتين 3 يمكن يرجع. تمام. وشو رايك؟ لانه جديد اللي عملت لي صداع. وشو رايك بعلاج اللايفولوجي؟ آمن؟ أنا ما آمنتش أولها، قلت هذا كلام فاضي. شو هذا هيك؟ بس فعلا إنه بتسوي نتيجة، في نتائج. فكرت يلا هيك يديك وعلى الماشي، فطلع في نتائج. العرق بطل، فعلا في شيء عرق، ومنخاري انفتح، وبطلت أشخور، وصار صرت مرتاح نفس. كويس. فيمكن بدي اكمل اسوي كل فتره هيك، كمان شهر شهرين خليكي تعملي لي كمان مره ان شاء الله. يعطيك العافيه. الله يجزيك عافيه.